السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وبالف خير. مرحبا معايا في قناتنا سوار شانيل، ولا هذا تلتحق بينا كيف تنقول دائما فانا اسمي هند. على فيديو اليوم غادي تكون اول ديال الحويجات، المشتريات الاخرى اللي درت انا وبنتي، يعني الاغلبيه فيها انا، يعني بنتي شي حاجه قليله، لان كيف شفتوا في الاول اللي فات فانا شريت ليها الحوايج اللي درتهم لها في اول واحد. الوغ هنايا غادي يكون عندنا المشتريات غادي يكونوا على زارا، يعني عندي بزاف مشتريات زارا، وشي حاجه من اسبري، شي حاجه من اش ام، وشي حاجه من دو باغايو ميم. فوالا، وشي حاجات واحد لاكسسوار، لي زاكسسوار من نفنف. نبداو من زارا. هاد المشتريات كانوا على يمكن على جوج مرات ولا ثلاثه مرات، يعني كانوا يعني في دو سيمان هكاك بحال هكا كنا. الوغ المشتريات الاولى وهو هاد الجين هذا، تشوفوا معايا هنايا الجين، يعني ما فيهش لي موتيف بزاف، فيه غير هنا في الجوبه الفوق، يعني الا كنتم مدخلين فيه الحوايج راه غادي يبان، ولا كنتم ما مدخلينش فيه الحوايج راه ما غاديش يبان. يعني الا كنتم مخرجين تيشيرت ولا لا شوميز ولا الحاجه اللي لابسين على برا، الا كنتم مدخلين لداخل فغيبانوا هاد لي موتيف. وهو جا سامبل بحال هكايا، ما فيه حتى شي حاجه اخرى، جا سامبل. ودابا راه مبقيناش نلقاو بزاف الحاجه اللي ما مقطعش حتى شي شويه. المهم الا جا سامبل راه مقطع واحد شويه من التحت، ولكن هذا سيريا راه نقدر نلوي انا، تنلويهم من التحت، تنطويهم من التحت، من اللور كذلك داير بحال هكايا. بصراحه من لا كولور زوينه ولا كاليتي، وكيفاش نقول لكم البنات لا كاليتي ديال زارا تعجبني ديما، تنشريها بزاف، يعني من غير تنبدل بعض المرات، ولكن تنشري بزاف لا كاليتي زارا. وبالنسبه للبنات اللي بحالي اللي ما طويلينش بزاف، فتيكونوا دايرين واحد لابارتي فين تتكون ديال ار تي اف ولا تي اف اف، تتكون فيها دي جين لي طوالين، وفي واحد لابارتي تتكون فيها الجينات اللي قد يعني تيجيو معايا انا، بعدا تيجيو معايا نيشان، نطويهمش كاع تيجيو معايا نيشان. فهذا كان تناخذ انا دائما 36، قلت لكم انا تلبس 36. خديت هو نورمالمون كان ب 29 و 95 اورو، وانا خديته ب 15 اورو و 99، يعني 16 اورو، يعني كانوا دايرين فيه واحد البروموسيون وقيلا ديال 40%. يعني هذا خديته بهذا الثمن. هذا شنو خديت ثاني زارا؟ خديت جين واحد اخر كذلك حتى هو فيه نفس البروموسيون، داير بحال هذا الشكل. هذا هو فيه هاد لي بيرل هنايا، تشوفوا معايا هنايا، نتمنى يكون تيبان لكم مزيان. فيه هاد لي بيرل هادو هنايا في لي بوش، جاو زوينين في الصراحه. وهنا كذلك بحال هكايا جاو زوينين. خديتو دي لافي ان تي بو واحد لا كولور كلير، وجاي شويه طويل، انا طويته من التحت باش كنت نقيسو. وحتى هو لا ميم شوز، يعني حتى هو خديته سولدي وما خديتوش في نفس النهار، يعني لقيته في نهار اخر ما لقيتوش في نفس النهار، يعني داك النهار ما كانش فيه سميتو. حتى هو ب 29 95، وخديته ب 15 اورو، 15 اورو 99، يعني نقولوا 16 اورو بلا ما نبقاو، يعني انا اروندي لو بري باسكو كل مره تنبقى نتلفهم. خديت ثاني توجور دي بونطالون، هاد المره غير هكاك، يعني كتاب انا يكونوا غير لي بونطالون اللي شريت بزاف. خديت هذا الشكل هذا اللي كنت ديما تنقلب عليه، اللي معروف وتري على مود ماتنو. خديته في الكري، عجبني بزاف لهاد لا كولور كري بارده. بصراحه كنت تنقلب عليهم، وكاينين حتى في كاينين بزاف لي ماغازان دابا، وسورتو في برشكا كاينين بزاف. غير هما في الصراحه من تلبسهم لا فورم ديالهم ما تجيش معايا، المهم ما تتعجبنيش بزاف، ما عرفتش علاش. قدرت نتوما تشوفوني لابسه يقول لا زوين، انا ما تستعجبنيش بزاف، يعني على حسب لا فورم ديالي. فهادو من لقيتو خديت منه في الصراحه جوج، يعني هذا وفي الكحل خديت اكس اس، لان هما لي طاين ديالهم شويه كبار. هذا شفتو ما فيهش لو بري، وقيلا كان 25 اورو. المهم انا نشوف الكحل واش فيه لو بري، يعني خديت هذا واستغليت الفرصه، مع انه جاني زوين استغليت الفرصه وخديتهم بجوج. وفي الصراحه بغيت ناخذ واحد وما قدرتش نختار بيناتهم، يعني كل واحد وعجبني في شكل بجوج وما فيهمش لو بري. المهم كان شي 25 اورو 99 وقيلا، هذا هو الثمن باش خديته. ما فيهش لو بري، ما عرفتش علاش محيدين لهم لي بري. هذا بعدا كان جابتو ليا من الداخل، يعني كان مطوي مازال، حيتاش اكس اس ما لقيتهاش، وغوزمون لقيتو. قالت لي راه هو الاخراني، يعني هو اللي كان عندي فيه الحظ انه يكون عندي داك النهار. زاغا عاوتاني خديت هاد التيشيرت هذا اللي حمقني البنات، سي كيلكو شوز دو
واعر واعر بزاف. فيه هذا هنا الطاب، هاد الفورور هنايا، وفيه هاد لي بيرل هادو جاو هنا وهنا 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 ومكتوبه باري، وجا في النوار والغوز. جا في الصراحه غزال غزال غزال، يعني رائع جدا، حمقني البنات. تيعجبني انا هاد لي كولور، يعني تيعجبني النوار، تيعجبني الكري، تيعجبني لو غوز بزاف. انا لو غوز تيعجبني بزاف بزاف بزاف. خديت عاوتاني، خديت هذا اللي هو جاي بحال هكايا. نسيت البنات نقول لكم لو بري هذا. فلو بريم ديالو يعني خديته ب 15 يعني نقولوا 20 16 اورو، نقولوا 16 اورو 16 اورو. وخديت هذا تا هو اللي عجبني بزاف وجا زوين مع لو بونطالون غري. بصراحه انا من داك النوع اللي دائما تنشري، ما عمري ما تنشري شي حاجه متناسقه يعني الفوق مع التحت. غير هاد المره هادي ما عرفتش، واصلا ما عرفتش واش غنلبسوا معاه بالضبط، لان الاخر تيبغي شي حاجه تكون سيري ولداخل، يعني هذا حيت هذا جاي طويل شويه وتتلبس عريض، وانا تنفضل نلبسو مع ان جين لتحت ونطلقو من الفوق، يعني ما ندخلوش للداخل. جا فيه هذا البوش هذا اللي فيه دي بيرل هنايا كيف تتشوفوا، بصراحه جا زوين حتى في اللبسه. ولا و التيسيوم ديالو، عرفتي التيسيوم ديالو رطب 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 رطب، عرفتي بحال تقول كاشمير، يعني ماشي كاشمير هذا فوق كاشمير، ولكن بحال الكاشمير في الصراحه غزال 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 غزال. هذا خديته ب 15.95 حتى هو يعني بحالو بحال التيشورت، لو بري ديال التيشورت. وبصراحه تيجي لي مونش ديالو تيجي دومي مونش، وبصراحه في اللبسه جا غزال، قيسو جا زوين زوين زوين. وان شاء الله غادي نخلي لكم كاع هاد لي فوتو في الانستغرام وتشوفوا شنو تنحط لكم في الانستغرام، لان بعض المرات ما باقي لحد الان ما تنديرش دي فيديو مع الاول مع التقياس، يعني غادي نحاول نبقى نديرهم، يعني انتم عارفين يلا يلا كل مره تنجرب حاجه جديده، ونتمنى ان هادشي يكون اللي تندير لكم انا ويكون تيعجبكم. بالنسبه لبنتي خديت لها هادو بحال هكايا، هادو غير ديال التحت، يعني لي تري كوبو ولا لي سوفيتمون. هادو خديت لها بحال هكا تيشورت بحال هكا، والاخر نتوما تشوفوا في الغوز مخطط. هادو عادي تتلبس من التحت، يعني تنحتاجهم لان اول عام لان تولي تتلبس ما تتلبسش لي بودي، باسكو نبقى صافي لي بودي اللي تنلقى اللي كاليتي ديالهم زوينين حتى ل 300 حتى ل 300 حتى ل 3 وما بقاوش لي 3 ما بقاوش يجوا قدا، لان هي كل عام كانت تلبس ما كبر، يعني لان عندي البنت يعني ماشي كبير طويله بزاف ولكن وافيه، يعني تتلبس ما كبر منها شويه. خديت ليها هادو، خديت ليها بحال هادو نيس دو باغي ميم، هما خديتهم ليها بديباردور ومازال غادي نزيد لها منهم، لان في الصراحه خديتهم ب 11 اورو 99، لان في الصراحه تينفعوا، لان هما اللي البديل ديال لي بودي اللي كنت لبست ليها قبل. وخديت ليها من اشيام، خديت ليها هاد ليغينغ هادو كيف قلت لكم، لان تنحتاجهم بزاف وطلبوهم ليا حتى في لاكريش. خديت ليها هذا فيه قليبات في الغوص صغير ورينهم في الكحل، واخا انا ما تيعجبنيش الصراحه اللبس ديال الكحل دابا باقا صغيره، يعني ما تلقاوش عندها الحوايج بصراحه فيهم شي كحل كحل كحل. وخديت هذا اللي تيعجبوني بصراحه، خديته من اشياء لقيتو خديتو، وعندي ديجا جوج واحد اخرين تينفعوني تنهزلها فيهم، ما بقاش نهزلها ساكالونجي، يعني تينفعوني باش نهزلها فيهم هكا حويجات اللي تنديهم ليها معايا كوتي ولا شي حاجه هكا بحال هكايا. وشنو خديت من ناف لقيت هذا سولدي وخديته حمقني في الصراحه، واحد الكولي غزال تشوفوا معايا بحال هكايا، فن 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 تيحمق. جا فيه البلو، واحد البلو بلو غري بحال هكا، كنقدروا فيه البلو غري، وفيه هنايا الدوغي، هنا لو دوغي هنايا والبلو غري، وجا هذا في لارجونتي بصراحه جا غزال. كان ب 19 اورو 90، خديته موان 50، يعني هذه موان 50. وخديت هاد توينغات هادو اللي كانوا حتى هما من ناف غزالين فنين عجبوني، حتى هما فيهم واحد البلو غري خفيف، وحتى هما في الارجونتي. هادو كانوا ب 7.90 يعني 7.90 وخديتهم موان 50، حتى هما كانوا سولدي خديتهم موان 50. ومن اسبري، يعني من اسبري خديت هذه، يعني دائما تناخذهم من عند اسبري في الصراحه، واحد لا كاليتي ديالهم زوين. هاد البارطلوي لان كانت عندي وحده، عرفتي انا من داك النوع اللي ما تنبغيهمش بعدا، كاين ما تنبغيش لي بارابلوي، ما تنحملهمش، ما عرفتش علاش ما تنحملهمش، ولكن في شي ظروف راه ضروريين خاصنا نهزو لي بارابلوي. الوغ خديت هذه، خديتها ب
22 و 99 22 اورو و 99. الصراحه لا كاليتي ديالهم زوينه بزاف بزاف بزاف. خديتها صغيره وعندهم في لي كولور صافي. هادشي اللي خديت يعني المشتى هذه. انا كانت عندي وحده وجات اختي داتها مع عطيتها ليها لان كانت تتهبط الشتا. ولا شنو نقول لكم البنات، هذا ما كاين في هذا الاول. هذا يعني اول صغيره خفيف بزاف بزاف. ونتمنى ان هاد لا فيديو تكون عجباتكم وان تستافدوا يعني المينيموم تكونوا تستافدوا من هاد لي اول اللي تندير لكم ولا من هاد لي فيديو اللي تندير لكم. ولا كانت عندكم شي افكار ولا عندكم شي تساؤلات يمكن تطرحوا لي اسئله ديالكم لتحت ونقدر ديك الساعه انا نجمع الاسئله وندير لكم عليها لا فيديو ولا شي حاجه. ونتمنى ان نكون تنجيكم خفيفه ظريفه على القلوب ديالكم. ونتمنى انكم ما تنساوش ديروا لي لي جيم وتابوناو. ومرحبا بكم في قناتنا اللي هي تنسميها دائما قناتنا. وتنقول لكم الى اللقاء في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي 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 باي. بيزو.